السلام عليكم ورحمة الله. هيا نضربو طلة نشوفو ال filtre à air هذا وقتاش il a été changé le filtre à air. Le filtre à air, il a été changé le 2/5/2017 à 160 024 km، 160,024 كيلومتر تم استبدال ال filtre à air، المصفاة الهوائية. ما بدلتهاش حتى اليوم، راني ماشي بها قريب 40,000 كيلومتر. حواليك اليوم بدلتو le 8 janvier 2020، 199 750 km، donc يخص 250 km، même pas 200 km، تسمى راني ماشي به 40,000. هيا نشوفو l'état تاعو، 40,000، وما يخفالكمش باللي نفضتو 10 خطرات واقيلا ولا ننفض فيه، c'est-à-dire ب la brosse ونخبطو 10 خطرات. Bon، جديد راه في الطوموبيل، هذا القديم par curiosité نفضتو شحال من خطرة نشوفو l'état تاعو برك. خلاص، هذا راح يطرما يطرما، ناخدو منو تجربة، 40,000 كيلومتر كيفاش راح تكون الحالة تاعو. حطوه هنايا، حطوه هنايا، افتح العين، افتح العين، افتح العين، ما تقويش بزاف العين، غير بالعقل. اطلق عليه الماء، نقص شوية العين. هيا نسيو هكذا، اطلق عليه الماء، شوف واش يخرج منه، شوفوا برك واش يخرج منه. خليه يتعمر بالماء مليح. راهو شغل الرودة تاع الثانية. اي اي اي، يا سبحان الله. راك تشوف la saleté راهي تخرج، la saleté، شوف شوف، بالك يجيب لك ربي ما كان والو. خلاص، هذا ما يعاودش يتبلاصا. شوف شوف la saleté، شوف شوف، هاو بدا يطلق في la saleté. شوف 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 la saleté، شوف شوف la saleté، شوف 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 الغبار، شوف كارثة، شوف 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 la saleté، شوف شوف la saleté، شوف يا سبحان الله. يا سبحان الله. يخرج منه العجب، parce que نفضتو، راني نفضتو pas mal de fois، يعني نفضتو شحال من خطرة نتفكرو نفضو، لو كان ما نفضتوش يا حي. شوف شوف الخماج اللي يخرج، شوف هذا ماناش دايرين la pression، ها انا لا طالقين عليه الماء غير بالعقل. شوف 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 الغبار، شوف شوف الغبار، شوف شوف les grains de poussière كيفاش راهم يخرجوا منه. شوف نحاولوا نضربوه ب la pression. شوف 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 شوف، شفتو شو يطلق من تحت. شوف شوف les grains، شوف انا نقرب الكاميرا باش تشوفوا مليح. شوف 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 الخماد، شوف شوف هذا، شوف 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 les grains، شوف les grains، شوف regardez les grains، شوف شوف les grains، شوف شوف les البقع، شوف شوف البقع تاع الخماد، شوف. اوب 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 اوب، هذا كاع يدير لك مشاكل هذا. شوف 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 شام يخرجوا، شوف شوف شام يخرجوا، شوف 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 شام يخرجوا، شوف شوف. سيو نديرو شويه la pression. شوف. لا لا، كي كنا بالعقل خير. شوف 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 les grains de saleté، شوف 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 البقع اللي راهم يخرجوا. شوف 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 la saleté، شوف شوف. مازال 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 مازال. هذا تسمى كان يتشمخ، دوك هذا وين بدا يطلق. دوك تشوف، دوك تشوف يخرج منه العجب. 40 000 kilomètres، c'est beaucoup في بلاد فيها الغبار بزاف. راك تشوف، راك تشوف شو يخرج، راك تشوف الماء غير بالعقل. شوف واش راهو يطلق الماء غير بالعقل، شوف واش راهو يطلق. شوف هادي ولات حالة فيزيائية، هادي تطلق الماء على ال ferrailleur ما يحبش، تقعد من الغدوة ما يحبش. شوف مانيش نحرك فيه وحده، ها شوف سبحان الله في ال bassin، ها شوف في la baignoire، شوف ها وحده راه يمشي، ها والله ما راني نحرك فيه انا غير وحده، حالة فيزيائية. شوف شوف سبحان الله سبحان الله، شوف تقول الثانية، شوف شوف وحده راه يتحرك، مانيش كاع نحرك فيه انا. شوف يا سبحان الله، شوف يا سبحان الله، شوف يتحرك وحده. شوف شوف سبحان الله ما حبش يحبس. شوف مادام الماء راه يحبط ما حبش يحبس. شوف يا سبحان الله، شوف شوف سبحان الله، حالة فيزيائية. نسيو نضربوه ب la pression، شوفو واش يخرج منه. هاي نسيو نضربوه ب la pression، خصنا نقويها شوية، قوي شوية العين. Voilà شوفو par curiosité نضربوه ب la pression ونشوفو. شوف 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 regardez-moi ça، regarde. شوف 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 هذا كاع يتبوشا، يتبوشا le filtre، على بالك بلي يتبوشا. شوف شوف la saleté، شوف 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 la saleté، شوف كارثة. شوف موسخ اكثر من اللازم. اذا خذ الاحتياط تاعك اخي الكريم ماروتيزان. Prenez vos précautions. Combien ça coûte un filtre à air يرحم بابك بيناتنا؟ درك شريتو made in India, pratiquement d'origine, حاجة مليحة 40,000 400 دينار, donc 20,000 30,000 بدل armé, parce que النفس والنفيض ما ينفعش. الا هو على بالك فيه les fibres, على بالكم بلي فيه les fibres. Alors les fibres هادوك كي يتعمروا الداخل ما تنفضوا ما ينفعش، ما ينفعش تنفض. ينقص شويه بصح يقعد pénétré, parce que هادوك les fibres, ils sont croisés, donc بالنفس مستحيلات السبع باش تخرج كاع les grains اللي راهم فيه. يخرج لك الجهه الغبار المتناثر من الجهه العلويه تاع les fibres يتنحاو يطيروا. صح les fibres, ils sont croisés. لو كان تشوفهم بالميكروسكوب بالمجهر تشوف les fibres, ils sont croisés. يحب يقول كاين pénétration de poussière تدخل في قلب، وهذيك هي la pénétration de poussière اللي تدخل في القلب تاع les fibres هي اللي ممكن تسبب لكم عراقيل ومشاكل في استيعاب الهواء داخل المحرك وداخل السيناتر. اذا من المستحسن ومن المستحب في بلد فيه الغبار 20 25 كحد اقصى 30,000 كيلومتر، ما عنده ما يزيد، بدل اشري filtre à air جديد، طيش القديم وبدل. يعطيكم الصحة، سلام، صحيتكم.